दुरूद अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिन नबिय्यीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुअ्मिनीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुत्तक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस सालिहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुस्लिहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस सादिक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस साबिरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिश शाहिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मशहूदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुराबितीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुनज्जीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुफ्लिहीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुजीबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिज ज़ाहिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदित ताइबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल खाइफीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल आतिफीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल बाकीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ाइमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिर राकिईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिस साजिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुसल्लीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ारिईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ाइदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल अज़हदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुक़िनीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुनाजीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल क़ानिईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल हाफ़िज़ीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल जाइईन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल हामिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुरशिदीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिन नाज़िरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सय्यिदिल मुबारिकीन।
اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المنصورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الظافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المألوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائزين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الظاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين.
اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعظمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد الباذلين. اللهم صل على محمد سيد الأجودين. اللهم صل على محمد سيد المتعبدين. اللهم صل على محمد سيد المستمعين. اللهم صل على محمد سيد المقربين. اللهم صل على محمد سيد المحرضين. اللهم صل على محمد سيد المفرحين. اللهم صل على محمد سيد المقتربين. اللهم صل على محمد سيد المتقابلين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين. اللهم صل على محمد سيد المرتلين. اللهم صل على محمد
سيد المأمولين. اللهم صل على محمد سيد المحققين. اللهم صل على محمد سيد المدققين. اللهم صل على محمد سيد الداعين. اللهم صل على محمد سيد الصائمين. اللهم صل على محمد سيد المحسنين. اللهم صل على محمد سيد الزاكين. اللهم صل على محمد سيد الكاملين. اللهم صل على محمد سيد السابقين. اللهم صل على محمد سيد المسبوقين. اللهم صل على محمد سيد المعصومين. اللهم صل على محمد سيد المحفوظين. اللهم صل على محمد سيد الشافعين. اللهم صل على محمد سيد المشفعين. اللهم صل على محمد سيد المتعظمين. اللهم صل على محمد سيد المؤلفين. اللهم صل على محمد سيد الأظهرين. اللهم صل على محمد سيد المتصدقين. اللهم صل على محمد سيد الموفقين. اللهم صل على محمد سيد العافين. اللهم صل على محمد سيد المبتولين. اللهم صل على محمد سيد المحزونين. اللهم صل على محمد سيد المسرورين. اللهم صل على محمد سيد المنزلين. اللهم صل على محمد سيد المتبتلين. اللهم صل على محمد سيد الآمنين. اللهم صل على محمد سيد المتواضعين. اللهم صل على محمد سيد المتفكرين. اللهم صل على محمد سيد المبجلين. اللهم صل على محمد سيد الممجدين. اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين. اللهم صل على محمد سيد المتحملين. اللهم صل على محمد سيد المتوسمين. اللهم صل على محمد سيد القاسمين. اللهم صل على محمد سيد المقيمين. اللهم صل على محمد سيد المسافرين. اللهم صل على محمد سيد المهاجرين.
اللهم صل على محمد سيد المظهرين. اللهم صل على محمد سيد الغافرين. اللهم صل على محمد سيد المبرهنين. اللهم صل على محمد سيد السابحين. اللهم صل على محمد سيد العالمين. اللهم صل على محمد سيد القانتين. اللهم صل على محمد سيد المنفقين. اللهم صل على محمد سيد الراضين. اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين. اللهم صل على محمد سيد المتهجدين. اللهم صل على محمد سيد المستغفرين. اللهم صل على محمد سيد المتعففين. اللهم صل على محمد سيد الحاملين. اللهم صل على محمد شفيع المذنبين. اللهم صل على محمد سيد المتدينين. اللهم صل على محمد سيد المرضين. اللهم صل على محمد سيد المادحين. اللهم صل على محمد سيد الأرفعين. اللهم صل على محمد سيد المبشرين. اللهم صل على محمد سيد المنذرين. اللهم صل على محمد سيد المتدبرين. اللهم صل على محمد سيد المنشئين. اللهم صل على محمد سيد المخلصين. اللهم صل على محمد سيد الذاكرين. اللهم صل على محمد سيد الخاضعين. اللهم صل على محمد سيد الخاشعين. اللهم صل على محمد سيد الراجين. اللهم صل على محمد سيد المؤملين. اللهم صل على محمد سيد الأورعين. اللهم صل على محمد سيد الخالصين. اللهم صل على محمد سيد المتورعين. اللهم صل على محمد سيد الأطهرين. اللهم صل على محمد سيد الأكرمين. اللهم صل على محمد سيد المكرمين. اللهم صل على محمد سيد الأنجبين. اللهم صل على محمد سيد الأشجعين.
اللهم صل على محمد سيد الأفضلين. اللهم صل على محمد سيد الأنورين. اللهم صل على محمد سيد المعروفين. اللهم صل على محمد سيد السالكين. اللهم صل على محمد سيد المعاهدين. اللهم صل على محمد سيد الهادين. اللهم صل على محمد سيد المهديين. اللهم صل على محمد سيد المقتبسين. اللهم صل على محمد سيد الممكنين. اللهم صل على محمد سيد الفائقين. اللهم صل على محمد سيد الفاتحين. صدق الله